السلام عليكم الإخوان، تحية طيبة لجميع المشاهدين والمشاهدات، الإخوان الأخوات. كنتمنى إن شاء الله هذا الفيديو ينال الإعجاب ديالكم ويكون حسن الظن ديالكم. كنشكر الناس اللي مشجعيني في هذه القناة، الله ينورهم، والناس اللي جداد مرحبا بهم في القناة. وبغيت نهني جميع القنوات ديال اليوتيوب وصحاب التيك توك وصحاب اليوتيوب، وكنهني العائلة ديالي وخوتي وحبابي، وكنهني جميع الناس في انحاء العالم وفي المغرب وفي كاع الدول العربية والدول الإسلامية بهذه المناسبة، عيد الأضحى. وبغيت نكون هو أول متسابق باش نهني الناس كاملين بهذه المناسبة، عيد الأضحى، ونقول لكم عيد مبارك سعيد للجميع، وكنتمنى يدخل عليكم بالصحة والعافية وطولة العمر وباش تمنيتو، والله يجعلها مغفرة الذنوب لكم والأمة سيدنا محمد كلها. لهذا وعندي واحد النصيحة للخوت كاملين، وخاصة الجالية المقيمة في أوروبا، لأن هنا الجالية عندها مشكل ديال الذبيحة، والمشكل ما عندهم فين يذبحوا، وبأن الدار إلا شدوك عندك حولي في الدار ولا في الطوموبيل ولا مذبوح في الطوموبيل اللي كتحط هنا في اوروبا، لان الا قبضوا عندك حولي في الدار ولا لقاو عندك في الطوموبيل او لقاو عندك مذبوح في الطوموبيل، كتلقى واحد المشكل كبير، لانك انت كتبغي تعيد انت والوليدات والعائله، وتلقى هذا المشكل ديال multa ولا ضريبه تخلصها من اجل هذا الحولي. هذا راه الانسان شحال من واحد مسكين اللي كيتاثر في هذا، لان واحد العام واحد الانسان كنعرفوه كان فوت عيد الاضحى مزيان، ولكن بقى له الراس باش يشوطو. مشى للغابه هو والاصدقاء ديالو، هما ثلاثه، ومشى شوطو هاك الراس هذاك، ولكن من كملوا بالتشواط ديال الراس ما طفاوش النار، طفاوها ولكن خلاو فيها واحد شويه ديال نتاع الجو، خلاو فيها هذاك ما نقول سميتو الرماد ديالها. وهذاك الرماد هذاك جا واحد الريح، شويه شويه الريح وشعل النار، صدق الغابه شعلت كامله، وصدقوا هما هذاك العيد فات عليهم مسكين كحل، فات عليهم كحل، لا هما ولا عائلتهم وحبابهم، وفي التالي مساكين دوزو الحبس. وحاجه اخرى عاودك ودوزو خلصوا ال multas، وصدق واحد مسكين فيهم صيفطوه للمغرب.